حاجة مهمة جدا لازم يتعلمها كل مسلم مطيع لربه. قال ربنا: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وفي هذا الباب آيات وأحاديث ودلائل كثيرة، مثل: قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. إما بنيجي حاجة في أحكام الشريعة أو حاجة اتعملت ونيجي نقول يا جماعة الأمر ده بدعة، أو الأمر ده لم يعمل به النبي صلى الله عليه وسلم، أو لم يعمل به التابعين، أو ليس من هدي السلف، أو لم ينزل في القرآن ولا في السنة، ما تبتديش تقول بس أصل كان راح جه ده مش يا حبيبي، طالما بنقول لك بدعة ده مش من عندنا، ده لم يكن فعل النبي ولم يقره القرآن ولم تقره السنة، فاحنا بنقول لك حاجة مبتدعة في الدين، وهذا الأمر قد يكون هناك ما يغني عنه في الدين، فإذا ما كان هناك ما يغني عنه فأنت بذلك ترتكب جريمة بفعلك هذا لهذا الأمر، وظنك أن فعلك صحيح، هذه جريمة أكبر. فمن عمل عملا هو بدعة فهو مردود